شلون انا انطي مرت الهذا وياخذ مرت الهذا؟ الدين وين راح؟ الاسلام وين راح؟ اسلامنا وين راح؟ احنا ناس اسلام شيعه، احنا ما نقبل بهاي السوالف، بس هم من عمل يعني ماشيين بغير طريق، مثل ما اقول لك ماشيين بغير درب، هل يسوون هاي السوالف؟ احنا ما عندنا بهاي الشريعه، الاسلام والدين والهاي ما يتقبل هاي. اشد العقوبة على ذول، اشد العقوبة يستعملوا وياهم، لان هاي ما صار لا بالدين ولا بالاسلام ولا بالتاريخ ولا بتاريخ العراق كله صارت. هاي جتنا من برا، ما ادري يعني شلون صارت، ما ادري. نطلب من جهاتنا الامنية انه يتخذون وياهم الاجراءات اللازمه، وانه بعد ان شاء الله ما تنعاد، يعني لان هالشيء مو صالح انه كمحافظه البصره. ما يصير شهر، يعني واحد مبدل زوجة الثاني ما يصير، حرام، لازم يعاقبونهم عقاب شديد، يعني ما يصير.